اليوم نرفع راية استقلالنا ويسطر التاريخ مولد شعبنا. يا إخوتي غنوا لنا غنوا لنا اليوم. اليوم نرفع راية استقلالنا ويسطر التاريخ مولد شعبنا. بمناسبة استقلال السودان المجيد أحيي الشعب السوداني عامة، شقيقكم من دولة تشاد أحييكم وأحيي البلد وأحيي الأهل في السودان. وبهذه المناسبة التاريخية أقول لكم كل عام والأمة السودانية بألف خير، وأهديكم هذه الكلمات، كلمات النشيد الوطني السوداني. تقبلوا تحيات أخوكم من تشاد، ونبدأ بالكلمات. نحن جند الله جند الوطن، إن دعا داعي الفداء لن نخن، نتحدى الموت عند المحن، نشتري المجد بأغلى ثمن، هذه الأرض لنا فليعش سوداننا علما بين الأمم. يا بني السودان هذا رمزكم، يحمل الإبء ويحمي أرضكم. تحية للسودانيين في حول العالم كله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.